هذه مدينة لقت وحدتها في اسمها بودابست. Yes. في بودابست 8 جسور، وأقدمها الجسر المعلق الموجود وراي. شو الوضع؟ لا بده هيدا وقفته اكشن. نسيت شنو اول ناكل كثير غير قوة عيون. يا مطر يا اصوات عن جد. يعني لا بس بس يقطعوا هول حتى ما ندفشهم. شوارع المدينة ومبانيها تشهد قصص كثيرة، قصص حب. اكشن. بودابست هي عاصمة هنغاريا. أنا قاعدة أضحك. يلا يلا يلا. And action. توحدوا فيما بعد وصار اسمها في البداية بست بودا. Take one. خليها كلها. هاني قاعد تشوف الكلب شلون هو ماسك ال leash مال نفسه. انا عم شوف ال frame هلا. خف علينا. وفقا لمنظمة. تعتبر قلعة بودا من أشهر المعالم السياحية في المجر، والعاصمة التوأم لفيينا في الإمبراطورية النمساوية المجرية.